Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ شباب، كل شاء تكونوا طيبين. طبعا كل شيء كثير. اليوم احنا ده اول مقطع عبارة عن احنا نلعب لعبه الدبدوب هذا او الدبدة اسمه سوبر، صح؟ Super Bear. وطبعا الفكرة منها اننا نسوي المهام حقتها، يعني في مهام يطلبها مننا، يطلبونها مننا اللعبة نفسها. ويعني هو فكرته ان دبدوب يغامر، الدب هذا يغامر. يعني هو في الغابة يسوي مهمات عشان يساعد الناس وكذا. فيلا خلينا نلعب مع هذا، يلا تعالوا. طبعا شوفوا هذه شخصيتي، بس ان شاء الله اني انا ما اتوقع انه هذا، يعني اتوقع اني ساعدت ناس ترى انا، بس يلا المهم شوفوا هذه شخصيتي مرة cute كذا، كني jolly jolly bear. شوفون هنا في نار، هنا مو هنا، لا المفروض ان احنا نرجع. بس wait، وين هذا؟ ايوه، لا هذا حق هذا مين؟ هذا مين؟ هذا منو؟ سويت why انت انقلع، ما بيك. هذا مين؟ هذا اونلاين، والله ما ادري، والله ما ادري هذا مين. المهم يلا، شو اسمه، خلونا الحين، وين يا اخي حق ذا؟ وين اللي ارجع فيها؟ wait، وين القاها دحين؟ ايوه فتحته فتحته، ايوه شوف هذا انا فتحته، بس يلا عادي يعني، عادي. شوف اذا ساعدت، اذا ما في ناس ساعدتهم باللعبة، راح اطلع وراح العب يعني بالدبدوب الثاني. طيب let's go. طبعا في اشياء الحين انا حوريكم اياها، راح اساعد، يعني اعلمكم كيف اختم اللعبة. صراحة ما ختمتها يعني ترى والله، بس يعني نلعب وشي. wait wait wait، يا ربي يا رب يا رب انهم عادوا كل شيء انا سويته، يا رب اني يا جماعة اخي ما استغفر الله العظيم. يلا خلاص، ليش تقفل ليه؟ يلا طبعا لازم نجمع فلوس عشان نساعد ملك. فلوس، لازم نجمع الفلوس. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله، اي والله لا لا، wait wait wait، انا ابي اتاكد من الشخص اللي موجود هنا عشان اعرف اذا هو موجود ولا يعني تعرفتون انتم اني انا ما اسوي ذي الحركه، ما احب، بس يلا عادي. ايوه الحمد لله الحمد لله الحمد لله، يا رب يا رب. ايوه هذا انا ما اخذته، ايوه صح نسيت، ولا صح انقذته. والله يا جماعه ماني متذكره اي شيء يا اخي. يلا عادي عادي. ايوه ما في شيء هنا. المهم خلاص بدأنا، يعني ما سوينا خلاص. شوف صاحب اللعبة حط هنا في حاجة، عشان حط هنا يعني عملة، عشان احنا قال لك ان ما راح نشوفها، بس ترى احنا عندنا عيون. المهم يلا شوف هناك في فلوس. شوف هنا في شخص هنا لازم نساعده، ما مو المفروض نساعد هذا، بس يلا عادي بساعده. okay اول شيء لازم تعدون من هنا، بسم الله الرحمن الرحيم، لازم تعدون يا ربي، لازم تعدون كذا، بعدين تروحون هنا، بعدين تجي الثانية تنقزون. يا ربي انا ليش استعجل ليه؟ شاد انت الحين ما راح تقدر تصورين خلاص. مشكلة ان عندنا يعني لازم نسوي yes yes. okay guys طبعا ضبطتها الحين، ولازم ننتظر لما نرجع من هنا مرة ثانية، وان شاء الله اني ما طيحنا هنا تحت راح نجلط. طبعا شوفوا هذه الشخصة لازم نساعدها، البنية هذه. بسم الله الحمد لله يا ربي، والله طبعا الحمد لله ما قلبي. اخر وحدة اخر وحدة خلاص عاد كذا، الطيحين ما الطيحين عادي. okay بس يعني يا اخي انا ما كنت wait wait انقص. يا الله انا ليش استعجل بنات، انا صار عندي يعني حالة استعجال. okay okay مش الستر طلع. المهم let's get started. اخيرا راح اساعد بنية، بس ان شاء الله ما يطلع لي اعلان، لانه لو طلع لي اعلان انا راح ابكي. يا ربي wow ما شاء الله تبارك الله. بس بعدين ما ابغى طبعا شيء لانه انا لسه صغيرة يعني، وشو معي فلوس عشان اقدر اشتري سيارة انا. يما النحلة النحلة هذولا ما يخلوني بنات، ترى اقسم بالله ذولا والله ما يخلونك لحالك. ايش تعالي الحمد لله، اهم شيء الفلوس تغير النفوس. لا wait انا ما قلت لك ابدي، صبر شادن ركزي، انت هذيك المرة سويتيها سبحان الله، دحين ما تقدري تسويها. لا ما تقدري، ما تقدرين تقدرين. بسم الله هو ما يجي على طول حطيها على وجهها. لا يا شادن يا حمار، لا اتحداك تجيبها. شفتوا كيف؟ انا قايل لكم اني انا عم بعرف، بس انه هو ما تطلع معي. okay guys الحمد لله طبعا جبتها يعني بالعصبية اللي قبل شوي راحت يعني. المهم الحمد لله. ما اسوي انا ولا شيء. بس باقي الفلوس تغير النفوس. Wait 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 wait. أهم شيء الفلوس، الفلوس تغير النفوس. يلا okay، let's get start. يما هذا جاني كذا فجأة، جاني يا أخي، ليش تغصبوني؟ كوباكا صارت رخيصة العظيم. يعني والله شوفوا هو حلوة، بس إنه خلاص الشغف حقها راح فيها. يا ربي يا ربي، غصبني وحدك، أنا كنت داري إنك راح تغصبني في وجهي. يا ربي تعال، تجي بعد، تجي أنت وجه، عندك وجه. المهم okay، يا I'm the next. Oh man, look at my time. جماعة هذا يمكن يصير أطول فيديو في الحياة، لكن والله العظيم يا أخي أنا دائما أطول في الفيديوهات، صح عليكم؟ يعني بس كذا بوريكم مغامرتي، يعني ترى ما إني ما خدمت اللعبة أنا ترى، بس بوريكم يعني الأشياء اللي أحب ألعبها بس شوي، يعني مو بكثير، عرفتم؟ بس يعني أساعدكم، ترى أنا ترى أحب أساعد الناس ترى، يعني والله العظيم ترى أحب أساعدكم، عشان يمكن أنتم فجأة كذا. يا أخي أنا كنت شايل القلوب الستة، سبحان الله صارت ثلاثة يا أخي، تعبوا شريتهم. المهم شو اسمه هذا، أنا أساعدكم يا جماعتي عشانكم أنتم تقدروا تختمون اللعبة، اللي ما يعرفون اللعبة أو إنهم ما قد لعبوها ويبون يختمونها وكذا. صراحة ما راح أختم اللعبة، لكن بعض المهام اللي أعرفها راح ألعبها، واللي بعض المهام اللي ما أعرفها ما راح. هنا في شخص أنا أتوقع، الحمد لله، أيوة صح هذاك، بس شوف هذا جاي هنا وما يهاجمونه، بس أنا ما شاء الله تبارك الله هجوم عمالقي بعد. المهم بسم الله، واحد اثنين ثلاثة. Okay لا يا أخي كنت ناوي أنقز يا أخي، بس عادي. وين هذيك المدينة هذيك؟ وين المدينة هذيك؟ والله ما أفتكر وين مكانها. بسم الله، ذا أتحداك تجيني. تعال أدخل، أبي أدخل والله. دخل. أحا wait، هذا دخل ولا لا؟ يعني ألقاه وأرجع لكم، ما أتذكر وين. أوما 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 جماعة، في مكان هنا كان فيه في الشاليه. ايوه هذاك هو، ايوه هنا كان في شخص جواته، لازم اساعده عشان يعني. ايوه شفتوا يا جماعة، ترى انا القى الاماكن الصعوبية، والله اني اكتشفته، ترى والله اني اكتشفته، والله ما امزح عليكم. الحمد لله مرتاحة. يلا خلاص، يا رب ما يطلع علينا، يا رب يا رب. بين هذا الناس والعالم. شوفوا هنا اسوي لكم حاجة سريعة. نيو نيو، يكفي وحش يا اخي، اقسم بالله لو صار في وحش يعني يصير كذا، يعني كذا يصير اشياء حلوة، يصير في اشياء تجنن، مو كذا بس، اعوذ بالله. شفت عشان تعرفون اني معرقة، شوف كيف سكني مرة يجنن ما شاء الله تبارك الله. تدرون كم دفعت عليه؟ اتوقع دفعت عليه 2000 او 1000 coins، عشان تدرون ليش؟ ترى الطريقة سهلة والله، تشوفون اعلانات وتعطيكم فلوس، يعني كذا تعطيكم like، تشوفون اعلانات، هم يقول لكم لازم تشوفون اعلانات عشان يعطيكم ال coins، وانا شفت اعلان اكثر من مره، فعشان كذا هو اعطاني الفلوس، وبعدين يعني يعطاني ال coins وكذا. او يعني يا اخي خلاص اسوي. ايوه اتذكر وين مكان، والله اني اتذكر تقريبا وين مكان جزئيا، بس مو مره، بس جزئيا. يا جماعتي يا جماعتي، ايش بيكم تجون، ايش بيكم؟ بس شكرا، يبوني اصير زيهم. اتحداك تجي، يلا كله منك احسن. اتحداك تجي، اتحداك تجي. ان جيت انت كفو، يلا ان جيت كفو احسن. القم، من قالك تجيني؟ من قالك تجيني؟ من قالك تجيني؟ احسن، هذه الناس الطماعة تجي. تعال تعال، اتحداك تجي، اتحداك. انا جالسة هنا انتظرك. احسن، القم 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 القم. والله يستاهل، من قال لهم كذا اسوي؟ لا عاد هذه يا جماعة، شوفوا أنا راح آخذ من الجهتين. بسم الله الرحمن الرحيم، راح آخذ من الجهتين، راح آخذ من الجهتين. يما ماما يما، ليش تجي؟ شوف الحركة السرية حقتي، شفتوا؟ من مرة الحين راح يجوني هذولا. شفتوا كيف طمعوا؟ تكفى تجيني يا أخي، أنا ما قربت منك، ما قربت منك. الله يقلعك يا وسخة، الله يقلعك يا وسخة، يا كلبة، يا حية. يا عمري يا يبي تسوي حراس، انت حارس عشان عنده حارس، تعرف حارس. wait راح اساعده، والله راح اساعده. ادري انا كنت داري، بس يعني كذا. يا الله، شوف انا راح اسوي نفسي كاني كذا، كاني حريفه، وراح اجيبها بدون ما اسوي نقزات ومدري وشو. لا راح اثبت للعبة اني انا حريفه. صح انا حريفه اصلا، بس اني راح اثبت انها. لا لازم اضبطها، لازم اضبطها، لازم اضبطها. خلاص، wait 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 wait، ماما، خلاص خلاص خلاص، يما هذا لابس حفاظة. تعال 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 تعالي تعالي يا أمي، تعالي، خليك هنا. ترى أنتي مصدر، يعني أنتي مصدر الأشياء الحلوة، يعني عرفتي؟ خلاص عاد انقلعي. الحمد لله خلصتها. شفتوا يا جماعة؟ خلصتها بكل سهولة وكل شيء كان صار سهل، بس انه في انسان هون موجود، ترى انا شايفته، يعني اللعبة تحسب اني ما اشوفه، بس اني اشوفه. اوه، لازم اقفز من هونيك. لك انا اقسم بالله ما كنت بقى. يا الله يا اخي، لا تعال. الحمد لله، okay خلص جبتها من زمان صار، يعني كنت ابي اجيبها الصراحة. انتي تبين انقذك صح؟ خلاص يلا انقلعي. Let's get started. خلصنا، wow wow، بس باقي انسان واحد لازم انقذه. wait جماعتي، wait. احسن، مين قالك تجي يا طماع؟ تعال انت، تعال هما. احسن اقول لكم، اقول لكم، اقول لكم، اقول لكم، اقول لكم، مين قالك تصير طماع وتجيني؟ مين قال لك؟ مين قال لك؟ ها، قول لي، قول لي، طيب قول لي مين قال لك؟ wait، دحين هذه تموت، تموت من المويه، مع انه في ماينكرافت بالمويه ما تجيني. والله ما ادري الصراحة. خذ يجيني معكم معكم معكم. خلاص شوف، تعالي اذا انت كفو يا نحلة تجيني، اذا انت كفو تجيني. تعالي يا ماما، هذه جتني، والله جتني. تعالي، والله ما تموت، الله يقلع ابليس هذه، ترى ما تموت. طيب انت راح تموتي بيدي. تولي، الحمد لله الحمد لله. يا اخي يا اخي يا جماعة، تدروني انا ذكية. طيب يا جماعة، الحين لازم أجمع لين أوصل 125 عشان تجيني money money money، فلوس money money. طيب خلاص يلا، let's go Bobby shawty bad Rama Rama nobody's too يما ماما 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 all of my bucket. okay يا جماعة، الحين راح انزل هنا وانا مرة متحمسة يا جماعة، والله يا اخي مرة متحمسة. Oh my god، oh my god، oh my god، هذا اسمه traitor مدري اجورم. شوف صوته مخرع يمه. انا لازم احاول اني انقذ نفسي منه عشان هو كذا. والله ما خليك بحالك. هاي دمجني دمجني، والله دمجني. ايوه تستاهل. ماما تعال تعال، تجيني، اتحداك تجيني، اتحداك تجيني. لكن يا ذبحته ذبحته، والله ذبحته. يا الرمة، يا خواف انت، يا بكمية، استغفر الله يا بكمية، تبكي تبكي عشان حاجة ضربتك مدري كم مرة. يلا تعال راح انقذك. ياي انقذته، wow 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 wow، جماعة سويتها، الحمد لله. يعني يا الرمة، اوف الرمة هذا. المهم راح نجمع money money، اجيب فلوس اجيب فلوس، اهم شيء الفلوس تغير الحمد لله، والله بغيت ابكي. اهم شيء الفلوس تجيب الفلوس، الفلوس حبيبي، الفلوس فلوس فلوس، اهم شيء الفلوس، فلوس فلوس فلوس، اهم شيء فلوس تغير النفوس. بس لا يلا نقلب، لما خاف اطيح فجأة يعني اكل حمار. اهم شيء الفلوس تغير النفوس. ما بي ما بي ما بي كويس، ما بي ما بي ما بي، خلاص توبة، عمري ما بعيدة، عمري يا عمو توبة، عمري ما بعيدة، والله يا عمو توبة. طيب جماعة الحين عمري ما بعيدة، والله يا عمو توبة. خلاص يا اخي طفشت منك انت الله يقلعك، استغفر الله العظيم، من جد الله يقلعك. خلاص ما بيعدي، وع باقي شوي باقي شوي واجيب ال money money وانقذ الملكة، مدري الملك، عشان يعطيني فلوس اكثر منكم، يعطيني راتب. يلا جماعة، طبعا كل الناس هذه يا جماعة تحت أوليتي، وأنا اللي أنقذهم، وأنا أسوي كل حاجة عشان أعيشهم. الله، استغفر الله العظيم، صدقني يعني ساعدهم، ترى أنا إنسان طيب، لازم تساعدوني. Okay، الحين لازم نروح ننقذ الملك، بس لازم نجيب فلوس عشان الفلوس تغير النفوس. احس اني طفشتكم بهذه الكلمة، خلاص الفلوس تغير النفوس. جماعة ابي فلوس عشان الفلوس تغير النفوس. Wait a minute، I can't level. صبروا شوي. خلاص خلاص، انقلع انقلع، ما في شيء، ما في ما في ما في، خلاص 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 خلاص. حسبتهم ذول ناس يعني، اكيد ناس، وش توقعون؟ الله الرحمن يا تعال تعال تعال، باقي واحدة، باقي 1 minute. احكي لي هاي level احد. والله ما بسحب على ام القرية يا حبيبي. مع السلامة، bye bye، بالانجليزي goodbye. مع السلامة، bye bye goodbye. انتوا تعرفون شو يعني goodbye؟ يعني ساعات والله goodbye يعني bye. والله ترى bye يقولون انها كلمة وسخة وكذا، فقولوا see you، يعني قولوا see you. الله يقلعك يا شيخ، استغفر الله يا اخي، انتوا ما تعرفين شيء اسمه يعني. الحين لازم ادق مشوار مرة ثانية، صح؟ لا، الحمد لله اللعبة تعرف كيف تمسك. استغفر الله العظيم، بس استغفر الله العظيم. اوف يا اخي، اللي صار لي سنة عشان انقذ، كنت ما شاء الله رجع لي فلوسي، ما شاء الله، شنو هذه الكرامة؟ يلا يا جماعة، طبعا انقذنا كل الناس اللي بالحي وما اعرف شو اسوي، ذبحت كل الناس بس ما اعرف شو اسوي. اهم شيء اخذت الفلوس. طيب يا جماعة، okay، wait wait wait، wait a minute، كانت هاي level احتاج. جماعة انا ما ادري وش شنو اسوي يا اخي، خلاص الحقوني، اعوذ بالله. yep، صدق خبر، ما ادري يا جماعة شنو اسوي الحين، بس اتوقع اني راح اسوي الحاجة اللي الحين انا جالسة افكر فيها، اني اروح اوريكم المودات الجديدة، اوريكم بس راح اقفل المقطع. يلا خلونا اسمعوا، خلاص يلا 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 يلا. Okay guys، شفتوا هذيك اللي هناك تشوفونها؟ احنا راح نجيها الحين، بس اصبروا. مثل ما تشوفون قبل ما يجي ذا المصعد. Okay جاك، يلا. Okay، شفتوا هذه؟ الحين راح اوريكم ايش فايدتها. شوفوا هنا في حاجتين، في هذه وهذه. هذه استغفر الله العظيم حقت رقص، وانا ما ابي اجي هنا، ما ابي ارقص، فبروح هنا تمام. بس بوريكم اخر شيء وش بسوي ذا، بس ما ابي اخذ ذنوب. فيلا خلينا نجي هنا. شوفوا هذا هو ال mod حق سيارات وباركورات وكذا، راح اسويها اذا خسرت خلاص. طبعا هذه اخر جزئية بالفيديو، فراح اوريكم سريع سريع كذا. شوف wait wait، وينه؟ طبعا عادي تدرسون هذا، عادي والله ما يصير لكم شيء، بس اتوقع انه لازم تسوون سباق وما ادري شنو، والله ما اعرف شو. دي مودات. لا لا، ما ابي هذا ال mod، ال mod سهل زي ال mod سهل والله. يلا، مع اني كنت ابي اجاوب، بس يلا. التحكم يا جماعة اني اقول لكم صعب، والله صعب يا جماعة، التحكم مرة صعب، انا ما اعرف كيف راح اسويها، والله صعب. يعني شوف كيف، شوف تحت فوق لف يسار، ايش ذا؟ ايش ذا التحكم؟ بنات والله التحكم صعب مرة. شوفوا كيف شكله، شوفوا كيف اصابعي تلوت، والله اصابعي تلوت يا جماعة. يا رجال، 65. ما شاء الله، قلت لكم ترى هذا ال mod مرة سهل، حطوه. اي لا يا ربي، لا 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 لا، يا اخي انت تبي تخسرني صح؟ والله راح ارجع، والله صح انه يقول لي يا ودي عكس الناس، انت وين رايح؟ صح، خلاص خلاص. شوف رجعت 25 ثانية. Okay الحين راح اروح عند هذا الباركور، ما انا تراه يجلطكم، والله تراه يجلطكم. Wait wait، ايش النهاية؟ ما ادري ايش هذا، والله ما اعرف. خلاص خلاص خلاص. Okay ترى الباركور هذا يا جماعة ترى يجلطكم، والله العظيم يجلطكم، خليكم كذا تنجلطون، استغفر الله العظيم. بس يعني اقول بسم الله عليكم يعني، بس يعني ترى بيخليكم تعصبون مرة كثير زي كذا. ذاك مرة سويتها وطيحت وطبعا عصبت، يعني كنت اصارخ وامي جتني وجلدتني عشان اصارخ. فاذا تبون امكم تجلدكم وتبون تحسون بالكآبة، العبوا ذا ال mod باللعبة عشان يعني تكون. شوفوا انا كيف ما شاء الله سريعة. شوف شوف شوفوا هذا جليد جليد، شفت الجليد؟ جليد والله جليد، وما اعرف كيف راح اخلصها. ذيك المرة ترى خلصتها، اقسم بالله العظيم اني خلصتها، لا تسألوني كيف خلصتها. اللي طبعا روبلوكس ترى احترافات روبلوكس ترى موجودة بقلبي ترى على فكرة يعني. شفت كيف خلصتها؟ ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذه أول مرة أشوفها. شوفوا هم مجلدين روبلوكس ترى فيها كذا. لا شفتوا كيف عيد؟ والله اللعبة تجلطكم يا أخي، استغفر الله العظيم. الحين راح أوريكم ال mod الثاني، بس أنا برجع. ارجع ببلاش. ما ابي ولا فلوس ولا شيء، ما ابي فلوس، ابي شوية بس. والله جيتني كاتب تشويقي، طبعا ما قدرت اتكلم عشان هذا. بسم الله، يلا. شفتوا ذا الرجال؟ هذا يخليكم ترقصون، والله العظيم يخليكم ترقصون. بس انا طبعا راح اقصر الصوت عشان ما تاخذون ذنوب. ايش قصدي؟ عشان ما اخذ ذنوب ولا انتم تاخذون ذنوب. شوفون في اغنية هنا ترقصون. هو شوفوا الجزئية. المهم شوفوا بس هذا هو خلاص. انا ما راح اوريكم شيء بزيادة، بس انا علقت، ما راح اوريكم شيء زيادة وخلاص، يعني عشان ما تاخذون ذنوب، لان اهم شيء انتم. شوفوا هنا، تبون هنا تشوفون، ما راح اوريكم الحين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله. شوفوا طبعا هنا في كهف بسيط جدا جدا يوديكم المكان غريب، وهذا مكان الجليد. لا احس تبون جزئية ثانية اكتبوا لي تحت التعليقات عشان اوديكم جزئية ثانية. حسيت مرة الفيديو طويل. بس bye، see you.